السلام عليكم. اليوم غنهضروا على traduction graph set ladder. سي اون ميثود تري امبورطونت في الاندستريال، لان بزاف لي زوتومات ما تيخدموش بلا جراف سيت، تيخدموا باللادر. الوغ لي ميثود كاين ثلاثه لي ميثود لو بلي كوني تيستعملوهم بزاف الناس ديال الالكتروميكانيك ولا اي. الوغ ميثود تسمى ليكواسيون جينيرال، تتسمى تعطينا اكس ان هي اكس ان موان 1 فوا تي ان بلس اكس ان في اكس ان بلس 1 بار. Alors, c'est-à-dire que l'étape xn باش تخدم خصها تكون l'étape اللي قبل منها xn موان 1 خدامة، والترانزيسيون t1 اللي قبل منها خدامة، وملي تتخدم l'étape suivante هي xn plus 1 تديزاكتيفي هاد l'étape xn، يعني تيخدمها اللي قبل منها ترانزيسيون وليتاب وتيسكتها ليتاب اللي من وراها. الوغ ليكواسيون تنكتبو هاديك اكس ان موان 1 في تي ان اون فوا هي اون سيري، و بلس هي اون باراليل اكس ان فوا اكس ان بلس 1. لو كونتاكت اكس ان هو لو كونتاكت دو مانتيان باش يبقاش هاد ليا ليتاب اكس ان في ليتا اكتيف. تسمى هاد الميثود اكتيفاسيون هي لي بريوريتير. بالنسبه للميثود الثانيه ديزاكتيفاسيون هي لي بريوريتير. تقريبا نفس ليكواسيون غير تيزادو لي بارونتيز، تيولي عندنا ليتاب اكس ان بلس 1 اون سيري مع لونسومبل كامل، يعني غتبقى اكس ان موان 1 فوا تي ان اون باراليل مع لو كونتاكت دو مانتيان اكس ان، و اكس ان بلس 1 هو لو كونتاكت فيرمي اللي غي ديزاكتيفي ليا ليتاب اكس ان. بالنسبه لا ديرنيير ايتاب سي اون ايتاب دو اكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ou bien s'appelle l'étape 7 ou reset. alors 7 يعني لاكتيفاسيون ديال ليتاب اس ان 7 ديال اكس ان هي ليتاب اكس ان موان 1 فوا تي ان، يعني ليتاب اللي قبل منها هما اللي تيأكتيفيوها، والروسات هي ليتاب اللي غيسكتها هي ليتاب اللي من وراها. تقدر تكون لا فونكسيون او تقدر تكون لا فونكسيون اي، يعني توجور اون ريسبكت نفس لا ريغل، يعني تيخدموها اللي قبل منها وتيسكتوها اللي من وراها، قد يكونوا ايتاب قد يكونوا دوز ايتاب. الوغ حنا ناخدو اون ايتاب تري اوتيليزي في الاندستريال اللي هي سي اون ايتاب ديفيرونت على هادشي اللي شفنا دابا. اون رومبلاس اكس ان موان 1 فوا تي ان بواحد ترانزيسيون تي ان، اي اون رومبلاس اكس ان بلس 1 اللي هي ليتاب سويفونت بار ترانزيسيون تي ان بلس 1 اللي هي ترانزيسيون سويفونت. الوغ فهاد لا ميثود هي لو بلوز اوتيليزي. الوغ ليتاب اكس ان تتخدم الى خدمات ترانزيسيون اللي قبل منها، وتديزاكتيفا الى خدمات الترانزيسيون اللي من بعد منها. الوغ هاد ليتاب هاد لا ميثود تري امبورطونت حيت لا دوغي ديكزيكسيون ديال الترانزيسيون ماشي هي لا دوغي ديكزيكسيون ديال ليتاب. لي دوغي ديال ليكزيكسيون ديال لي ترانزيسيون تتكون تري رابيد بارابور لا ترانزيسيون ديال ليكزيكسيون ديال ليتاب. الوغ غناخدو اكزامبل ديال سيكل كاري. في ا بلس بي بلس ا موان بي موان. ترانزيسيون تي 1 هي ليتاب 1 فوا تي سي ايغريك. يعني ليكواسيون ديال ترانزيسيون غنلقاو تي 1 تساوي اكس 1 في تي سي ايغريك. ترانزيسيون 2 هو ليتاب 2 فوا ا 1. ترانزيسيون 3 هو ليتاب 3 فوا بي 1. ترانزيسيون 4 هي ليتاب 4 فوا ا 0. و ترانزيسيون 5 هي ليتاب 5 فوا بي 0. بالنسبه لي زيتاب x1 تساوي initialisation، هذا c'est un bouton élément pour initialiser le système باش يخدم لك تكون ليتاب انيسيال اكتيف اللي فيها دو كارو، بلس ليتاب اللي قبل منها هي x1 بلس 1 زائد x1 اللي هو كونتاكت دو مانتيان فوا ليتاب ترانزيسيون اللي من وراها اللي هي تي 1. ليتاب 1 قبل منها ترانزيسيون 5 وبعد منها ترانزيسيون 1. ليتاب 2 تي اكتيفيها ترانزيسيون تي 1 قبل منها بلس x2 دو مانتيان فوا t2 الترانزيسيون اللي من وراها. ليتاب 3 قبل منها t2 ومن وراها t3. ليتاب 4 قبل منها t3 ومن وراها t4. وليتاب 5 قبل منها t4 ومن وراها t5. الوغ توجور اون ايتاب تستخدمها ترانزيسيون تي اللي قبل منها بلس نفس ليتاب اكس، مثلا اكس 2
fois transition اللي من وراها. تبقى لي لي زاكسيون. دونك لي زاكسيون هما اللي فيهم لي زيتاب اللي فيهم دي زاكسيون. دونك ليتاب 2 فيها ا بلس، ليتاب 3 فيها بي بلس، ليتاب 4 فيها ا موان، ليتاب 5 فيها بي موان. دونك هادي هي لا ميثود دو تراديكسيون ديال الغراف 7. دونك توجور on respecte que une étape s'active si la transition اللي قبل منها activée et se désactive si la transition suivante activée. Alors خدينا هنا par exemple. Donc l'étape de désactiver, l'étape 4 c'est activer à 3, c'est désactiver à 4. L'étape 5 c'est activer à 3, à 4, c'est désactiver à transition 5. Donc هذا هو la méthode de traduction. ولي اكسيون راه هضرنا عليهم. دونك هما اللي فيهم اكسيون. ولا كانت ليطاب خاويه راه باش تكون فيها حتى شي اكسيون، دونك باش تيكزيكوتيش هذاك ليطاب كاع. الوغ نشوفوا لا سيمولاسيون ديال هادشي في ستيب 7. دونك في ستيب 7 غنكتبوا لو بروغرام. دونك لو بروغرام ديال لي ترانزيسيون. دونك تي 1 تساوي هي اكس 1 فوا دي سي اكريك. تي 2 دونك هنا نديرو نبدلو لافيشاج، نحيدو دوك لي كومونتير. نمشيو ل affichage afficher avec، نحيدو لي كومونتير باش يبقاو لينا هادو بوحدهم. الوغ x1 تساوي ولا ترانزيسيون t1 تساوي x1 فوا دي سي y. ترانزيسيون 2 هو x2 فوا a1. ترانزيسيون 3 هي x3 فوا b1. ترانزيسيون 4 هي x4 فوا a0. و ترانزيسيون 5 هي x5 فوا b0. هكذا هما لا بارتي ديال لي ترانزيسيون. بالنسبه ديال لي زيتاب، دونك x1 تساوي initialisation. دونك هنا خدينا واحد لو بيت m20.0. سي ان بيت اللي غنشوفو بار لا سويت كيفاش نديرو ليه بوغ انيسياليزيو لو سيستيم مع الروسيت ديالو. اون باراليل دونك بلس اون باراليل مع تي 5 بلس اون باراليل مع x1 فوا t1 بار. دونك t1 بار يعني تنديرو كونتاكت فيرمي. بالنسبه ل x2 دونك t1 اون باراليل مع x2 و t2 بار. x3 هي t2 بلس x3 في t3 بار. x4 تساوي t3 بلس x4 في t4 بار. و x5 تساوي t4 اون باراليل مع x5 في t5 بار. بارتي اكسيون x2 هي a بلس، x3 هي b بلس، x4 هي a موان، و x5 هي b موان. دونك هنا غلطنا كتبنا a موان في بلاص b موان. دونك في طابل ميمونيك، دونك طابل ميمونيك درنا لي زادريس. دونك حيت ما في طابل ميمونيك ما كاينينش تي و اكس مكاينينش. الوغ اش خدينا؟ دونك خدينا x1 x2 x3 x4 هما سي فورم دي ميمونيك سميناهم m0 m00 m01 m02 m03. وسمينا لي ترانزيسيون تما سو فورم دي بيت انترن من t1 t2 t3 t5 تما دي بيت انترن من m05 حتى m1.0. والاخرين لي زونطري و لي سورتي. دونك لي زونطري راه خداو لادريس او اونطري e0.0 حتى e0.4 و لي سورتي خداو لادريس ا سورتي من a00 حتى a04. و لي اخرين لي ترانزيسيون و لي زيتاب خداو دي بيت انترن m0.0 حتى m1.1. alors la simulation. donc بالنسبه لو بيت انترن دونك تنكريو ان بلوك دورغانيزاسيون اوبيسون وتنديرو فيه هذاك واحد ان بتي بروغرام اللي هو لو كونتاكت ديال m20.0 اون سيري مع set ديال m20.0. une fois
exécuter le programme en mode run, activer هاد l'étape pour initialiser le système. صافي من بعد ما تبقاش خدام، يعني تخدم مرة واحدة. حرت l'étape initiale خاصها تكون toujours activée باش نبداو لو سيكل. alors نبداو لا سيمولاسيون ديالنا. دونك ندخلو ل OB1 ونشارجيو البروغرام ونشوفو لا سيمولاسيون. دونك بيان سور البروغرام يكون ثقيل شويه. alors نشارجي البروغرام. visualisation et on passe au mode run ولا run p بحال. alors là شنا نلقاو l'étape x1 elle est active donc علاش لان لو بيت m 20.0 تاكتيفا ودار لي الروسيت او ميم طون. دونك غتبقى l'étape x1 active باش نبدا لو سيكل. ضروري في الجرافسات تكون عندك ليطا انيسيال اللي اكتيف او ديبار. الوغ هنايا غنبداو اكزيكوتيو لو بروغرام. دونك ليطاب x1 خدامه. الوغ il suffit de appuyer sur le bouton DCY باش تخدمو ترانزيسيون 1. الوغ او 00 غتخدم ليا لو ترانزيسيون T1 وغيخدم ليا لا سورتي A+ هي A00. après lorsqu'on appuie sur A1 غتخدم ليا ترانزيسيون 2 وغتخدم ليا لا سورتي B+. Après, lorsqu'on appuie sur le fin de course A1, تخدم ليا la transition T3 وغتحقق ليا l'étape transition T3 وغتحقق ليا l'étape 4. دونك هنا ما خدماتش حيت درنا واحد ليرور في لادريس. دونك تنعاودو نصحوها. après lorsqu'on appuie sur A0 غتخدم ليا transition 4 وتخدم ليا لا سورتي A-. et lorsqu'on appuie sur le bouton fin de course B0 غتخدم ليا transition 5 وتخدم ليا لا سورتي B-. دونك مخدماتش هنا حيت ما كاين ليرور. نمشيو نصحوه هو الاول بعدا باش ما يبقاش هاد ليرور. نهبطو البروغرام نشوفو لي سورتي. دونك هنا درنا اموا جوج مرات. الوغ غنديرو B- باش ما يبقاش هاد لو بروبليم. سي اون ايرور دو فراب دونك ماشي شي بروبليم لي كبير. دونك تيبان لك في لا سورتي انه متاكتيفاش الوغ il y a un problème quelque part ماشي هو هداك. دونك نكتبو B-. enregistrer ونعاودو نشارجيو البروغرام ونفيزياليزيو البروغرام. الوغ نشوفو نعاودو لا سيمولاسيون. الوغ ليطا انيسيال الي اكتيف دونك نديرو مارش تخدم ترانزيسيون 1 و اكسيون الاولى. البوطون فان كورس A1 غتخدم ترانزيسيون الثانيه وغيخدم لاكسيون B+. دونك تشوفو لا سيمولاسيون ديال لي زاكسيون. دونك غتخدم لنا B+. lorsqu'on appuie sur le fin de course B1 تخدم ليا A-. lorsqu'on appuie sur le fin de course A0 تخدم ليا B-. lorsqu'on appuie sur le fin de course B0 ونرجعو ليطا انيسيال وتخدم ليا ليطاب انيسيال. دونك هادشي اللي كاين بوغ لا سيمولاسيون. دونك لو بلوز امبورطون هادي هي ليطا ديال لا ميثود دو تراديكسيون. لو بلوز امبورطون هي تستعمل بزاف في الاندستريال لان كما قلنا لو طون ديكزيكسيون ديال ترانزيسيون
elle est très courte par rapport le temps d'exécution de l'étape. Donc داكشي علاش نخدمو une étape s'active si la transition précédente s'active et se désactive seulement si la transition suivante s'active. يعني تخدم ملي تكون ترانزيسيون اللي قبل منها خدامه، تديزاكتيفا ملي تخدم ترانزيسيون اللي من وراها. دونك هادي هي لا ميثود لو بلوز يوتيليزي، لان اللي شفنا في البدايه ديال لا فيديو دي ميثود اخرين تيستعملوهم الناس بزاف مي ماشي افيكاس في الاندستريال. دونك بقات لينا لا ميثود ديال 7 الروسات، حتى هي سي اون ميثود هي تري افيكاس. تنشوفوها في اون اوتر فيديو باش ما نطولش عليكم في هاد لا فيديو. وهادشي اللي كاين بوغ لا تراديكسيون غرافسات الهضر بالنسبه للناس ديال الاي اي والاوزا.